السلام عليكم. مع ان راني دوكا في السياره، جات في بالي نشارككم واحد الموضوع مهم جدا. هنا في الالمان كان واحد القانون جديد يبدا المفعول، ساري المفعول ابتداء من 1 اكتوبر 2024. بالنسبة للناس هنا اللي عايشين في الالمان او اللي جايين لالمان، حتى واللي تجي لالمان vacances، او بالنسبة surtout الناس اللي عندهم permis جديد او الناس اللي عندهم نقص الخبرة ولا ما همش مطلعين على القانون الجديد هذا، لانه كاين الناس هنا بزاف، كاين اللي يسوقوا، كاين Winterreifen اللي هما روض تاع الشتاء، وكاين Sommerreifen. دوكا من ابتداء من premier octobre هو هنا في الالمان كاين واحد الاخرى يقول لك O bis O، يعني ab Oktober، O von O bis O، يعني ab Oktober bis Oster. Oster هي الشهر الرابع من العام الجديد. يعني تبدل، عندكم Winterreifen، كان اللي دوكا يسوق بال Sommerreifen، يعني الروض تاع الصيف، وحدوكا جا الوقت اللي يبدل، لازم يبدل تاع الشتاء، او كاين الناس اللي راهي تسوق Allwetterreifen، يعني toutes les saisons روض. ننزلوا مع بعضنا، حنعت لكم القانون هذا واش راه يقول، واش الغرايم. كيما هنا في الالمان الحاجة اللي مهم بزاف، هما يضربوا الجيب، ديما يشتيو يضربوا الجيب. تاخير هذه راهم يزيدوا، راهم يمشيو يزيدوا في الغرايم. ننزلوا مع بعضنا من الطوموبيل ونعت لكم واش هي la différence بين الروض تاع الشتاء، الروض تاع الصيف، والغرايم، ونعطيكم جميع المعلومات. يلا بقاو معايا تبعوني. كيما انا هنا انا مركب هذو، ركبتهم عندي الشهر اللي فات، هاو l'insigne تاعهم كيف يجي. هذو toutes les saisons خاوتي، toutes les saisons روض. راكم تشوفوا ال profil تاعهم، هاك تشوفوا جديد خلاص. لازم تكون عندكم هذه، شوف هذه الاشارة كما تاعنا M plus S. كون تكون غير M plus S يعني يديروا لي غرامة خاوتي من الشهر الجاي، كون يحكمني ال contrôle. على بالكم باللي يقوى ال contrôle شهر، surtout على القانون الجديد تاع الروض. هاو l'insigne لازم تلقاوه، هذا تاع الجبل، يكون جبل والداخل تاعو في الداخل شغل هذه تاع الثلج. كون يكون غير M plus S وما تكونش هذه، غرامة على الروضة 60 اورو خاوتي، ديروا في حساب 60 اورو. وماشي غير على هذه، كما قلت هذه هي اهم حاجة اللي داروا عليها القانون هذا جديد. وكما قلت لكم ال profil هنا كما تاعي هذو، انا قلت لكم الروض جدد، هاكم تشوفوا فيه ما باين باللي طالع، باينين باللي جدد. هنا بالنسبة الروض الصيفية لازم ما يكونش اقل من 1.6 ملم، وتاع الشتاء لازم يكونش اقل 4 ملم، 0.4 او 4 ملم، 4 ملم، لا 4 ملم، sinon غرامة على الروضة خاوتي، على الروضه الوحدة 60 اورو. دير حسابك اذا كان عندك اربع روض رايحين، كل وحده 60 اورو، يعني تولي تسقام لك تروح تشري روض جدد خير. وكما قلت لكم ماشي غير غرامة صوارد، حتى نقطة من ال permis على كل روضة، نقطة من ال permis. دير حسابك انت اللي عندك permis جديد، اللي عنده اصلا permis جديد الغرامة تكون زايدة اللي ال permis تاعو قديم. هذه حاجة. ودير حسابك حتى تكون راك مسوري الطوموبيل تاعك، وحتى يكون غلط فيك واحد وقاسك، كي يجيو vérifier ولقاو الروض تاعك، تولي ما عندك حتى حق، l'assurance تاعك ما تسلك والو، تولي انت راكم على بالكم غرامة كبيره. باش انت حتى ما تكونش متسبب في حادث ودير وخبطت فيك واحد، والله نقول لا قدر الله، راح تسلك انت من جيبك l'assurance تاعك وما تسلكش، لانه من بعد حتجي la police تولي فيها l'enquête، يعني الحقوق تاعك كل حيروحوا. يعني باش ديروا حسابكم. ندور لكم دوكا نعطي لكم toutes les saisons، شفتوا ال profil تاعهم كيف ال dessin كيف داير. دوكا نعطيكم، ندور لكم الكاميرا، نعطي لكم الفرق بين ثاني تاع الصيف وتاع الشتاء. هذو الروض تاعي القدم اللي نحيتهم بدلتهم الشهر اللي فات. شوفوا هناك، تشوف فيه ميت خلاص، شوف ميت خلاص، ال profil تاع هذا ميت. شوفوا كيف يجي la différence. هذو خاوتي تاع الشتاء يجيو فيه منا هكا زوج ومنا يجيو زي، شوف ال dessin تاع ال côté هذا اللي منا وال côté اللي منا ماشي كيف كيف، شوف ماشي كيف كيف ال dessin. وهذو كانوا عندي باش ما تتكلحوش ثاني، انا عندي هادو كبار مركب فيهم، داير فيهم jantes alliage، وهادو مداير فيهم les jantes normales، كنت مركبهم تاع الشتاء، وهادو مدايرهم تاع الصيف، يعني sport كبار و sport. شو هادو ال profil الاخر تاع ميت خلاص، هادو الكبار خلاص. كي يكونوا خاوتي انا تاع الصيف انا ما عنديش، انا كي شريت الطوموبيل على اساس وقت انه كيما هادو كي يجيو هكا الخطوط هادو كامل هنا، زيد يجي خط هنا وخط هنا كامل، هذه الروضة كل تجي كيما هكا، تجي كيما هادو هنا، هادو تاع الصيف. وكي تلقاهم نص نص هذو راهم تاع الشتاء، وكي تلقاهم complet كيما هكا، كيما نعت لكم اللي مركبهم انا في الطوموبيل complet كل جهة هذه، هادو هما toutes les saisons خاوتي. وكي تجيو تشريو الروض ثاني، ماشي ارواح واشري الروضه، على بالنا هذاك ال numéro نفس ال numéro هنا، ولكن كاين فروقات بزاف. حنا كاين موديل واحد في الجزائر راهو يدور على الطوموبيلات كل، ماشي نحكي على la marque، نحكي على les modèles، لانه فيهم فرق كل طوموبيل وكيفاش. دوك تخرج لكم واحد التصويره هنا تلقاو حذا numéro référence تاع الروض تاعك اللي تحتاجهم طوموبيل. كاين كل مرة يجي حرف، كاين ال V، كاين ال Y. خوتي، اني نهضر هكا الحروف، ما نحكمش بالالمانيه، لانه فيديوهات تاعي موجهين الناس اللي مش اللي يعرف، اللي يعرف اللهم زده علما واللهم زدنا علما، باش نكونوا واضحين في الصوره. ال V كيما نقولوا هنا يقولها V، ال V يقولها بالالمانيه يقولها V. حنا حنسميها كيما نعرفوها حنا بالجزيريه تاعنا، لاني انا نخاطب خاوتي اللي مفهوم تاعهم ما يعرفوش مساكن، ناقصين خبره. V، كاين Y، كاين ال H، كاين قدان حروف. دوك كيما قلت لكم تخرجوا من التصويره تاعهم والسرعة المسموح بها، لانه كاين ناس يشيروا ومن بعد يفسدوا لهم او يطرطقوا لهم في الطريق، كاين اللي صرا لهم des accidents كاين. فهمتوا خاوتي؟ باش ما تروح لكمش حق l'assurance تاعكم. يعني كل pneu عنده السرعة المحددة ليه، باش ما يطرطقش ال pneu هذاك ولا كش ما يتصرى حاجه، بعيد الشر لا قدر الله. وكي تجيو تكومونديو، كيما انا الطوموبيل تاعي تيغوان 4 4، طوموبيل عاليه، تلقاو دوك تزيد تخرج لكم التصويره ثاني. كي تجيو تكومونديو الوض تلقاو هنا، هاي تخرج لكم التصويره PKW، معناتها السيارة العادية normale، وهنا هذه off-road و SUV. SUV معناتها طوموبيلات ال 4 4، يعني الطوموبيلات العاليين، الروض تاعهم يجيو شوية spécial، ما يجيوش كيما ال pneus العاديين، لانه طوموبيل ثقيله. فهمتوا خاوتي؟ هذا باش الناس تعرف la différence. تروح انت دير la référence وتكوموندي تاع طوموبيل normale، تبان لك راهو نفسه، كيفاه انت تقول اني نفس ال référence، ماشي كيف كيف. نتاع طوموبيلات ال 4 4 راهم زي، والطوموبيلات العاديين هذوك ال plats راهم زي، راهم ماشي كيف كيف. l'essentiel، اي معلوم، اي سؤال، اي استفسار، حاجة ما فهمتوهاش حبيتو نعاود نشرحها لكم، خليو لي les commentaires، ونتلاقاو ان شاء الله في les commentaires. تحية كبيرة لكم، ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، والسلام عليكم.